مشتيش داروا لينا تما. خليك. لا في هذاك الدرب. ايه في هذاك الدرب. ايوا ملي معاك غتطفي الفلاش، اشنو غدوي معايا ب 5 دي 3 واحد الطوموبيله وراك هذا راه حولها من هنا. والله الا حشومه. هو اللي كيفيلمي، هو اللي كيقول الصحافة معروفة. كاين واحد الشوقه ديال عباد الله غاديين وكهاجمين على عباد الله وبركو يهرسوا. هاد السيارة حدا الدار ديالكم في امان الله. معاش هادشي وقع؟ شنو الساعة بحال هكا. شنو الساعة دابا؟ شحال العدد ديالهم؟ بلا عدد يكونوا شي 300 واحد. من التمين؟ من التمين. شازين في يديهم؟ شارع الشا. شارع الشا تيدوروا من التمين ودازين. ما يمكنش تعرفوا عليهم نتوما. ما يمكنش تعرفوا عليهم، ما كذبوش، ما يمكنش تعرفوا عليهم. هذا من التمين. اللي قال لهم انا رجاوي ما تيهضروش معاه، اللي قال لهم انا رجاوي ما تيهضروش معاه. لا قال لهم شي واحد ودادي. الطوموبيله شدات لهم، ما رجاويه ما وداديه الطوموبيله. هما يلا طيشوا برا كاينين طوموبيلات اللي مهرسين تيدوزوا السب وخرجوا الفاعلات تاركين. هذا اللي هو ودادي خرج، اللي هو ودادي يقول لي ودادي خرج، ودادي خرج. هما رجاوي كما اضطريت انايا والله ياخذ فيهم الحق، ولكن الامن تا هما غادي يديروا الواجب. دابا شدوا شي وحدين، ولا دوك الوحدين غادي يجبدوهم، يجبدوا الاخر، غادي يجبدوا الاخرين. وانا غادي نشوف واحد جوج الناس عاقل عليهم، هادو كانوا راكبين على دوك الماطر الكبار، وهما اللي كانوا زايدين كدا على داك الموتور الكبير، هذاك الطيماكس. هادو جوج، واحد اللي كان راكب اللوراني تنعرفو مزيان، مربي واحد اللحية وصمير شوية. هادشي التقرير اللي قلت للبوليس راه قلتو لكم. حيت شي حاجة باش نتعدى على شي واحد ولا نتعدى على شي واحد ما يقدرش، تعطينيش نفسي باش نتعدى على شي واحد. هما خصهم ياخذوا الجزاء ديالهم. سي قنبوله فرقعوا ليا في وجهي، قنبوله اخرى فرقعوا ليا هنايا حدا ودنيا هنايا كدا. قايت شي واحد قال لهم بارك عليه من العصابة اللي معاهم، هو قال لهم بارك عليه. انا طاحت في الارض، بقيت طيح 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 طيح، تهزني واحد السيد داني للسبيطار كدا، داوت راسي جيت عند الامن باش ناخذ حقي. هادشي اللي كاين، وباقي ما معترف، باقي ما حتى واحد الا واحد اللي باقي نعاقل عليه، ولكن ما تنعرفوش في وجهه، تنعرفو في وجهه ولكن ما تنعرفوش هو، ولكن نشوفو نعرفو. وهذا الشيء كامل هاد العصابة فيها من صحاب منطقة بن مسيك. شحال من واحد هما تقريبا؟ شي 80 واحد ولا 70 واحد، راه امه هما بالسيوفه ديالهم، بالزراوط، بالحديد، بكلشي. كانوا ملتمين في وجههم، شي ملتم في وجهه، شي ما ملتمش. وهزين شي شعارات وشي شعارات وشي ما هزين كاينش شي شعارات، هذوك هزين هذوك القنبول ديال الكريم هما اللي فرقعوا لي بها وحده هنايا حفظ الله عيني، وشي حاجة ما كاينش. هزين هذاك القنبول ديال العاشوره الكبير، هذاك اللي فلام، هذاك هو اللي كاين، هادشي اللي كاين. ولكن انا كان معاهم واحد البروش صغير تيقولوا ليه مازوز، هو اللي كان معاهم تيدور معاهم، هذاك راه يقدر يعرف بهم شي وحدين. كتعرفو انت؟ هذا مازوز تنعرفو، وكان ولد الدرب وتحول لاناسي. هادشي اللي كاين، سالينا هادشي اللي كاين، ما نقدرش نزيد شي حاجة ما كايناش. تنحقق منهم غدا ان شاء الله، وغادي نسول انا على راسي، وخاصني ضروري هاد الناس هادو خاصهم ضروري يتشدوا، حيت لا. شكون اللي كيصر هاد السيارات؟ هما نيت. شحال تقريبا؟ ها؟ ماشي واحد السيارة بعداك جاية عطيفه، واحد ديال واحد القايد باشا جارنا، وشحال من السيارة. الناس المعقولين اللي تكسروا لهم السيارات. والعساس راه كانوا غيقتلوا العساس، كانوا غيقتلوا واحد الموظف حتى هو ولد الدرب، كانوا شحال من واحد كلشي تخبى، انا اللي بقيت بوحدي وسط منهم. الله اللي عشقني الحمد لله، عم اللي عشقني الله هذاك هو الرباح. وعلاش تعرضتي ليه انت؟ انا خارج من الدار، انا ما عرفتش اش كاين، مع الخرجه مع الدار. مع تنحس بالمسطرات الجناوي، كل جنويه قدوك تيضربوا فيا، والحديد هاي كتفي كل طايح. هادشي اللي كاين استاذ، هادشي اللي كاين. شنو ظهر لك في هذا الشغب اللي وقع اليوم في؟ السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. هاد الشغب اخويا راه بزاف، بحال هاد الاخ هذا اللي ضربوه في وجهه وتعداو عليه، راه بحال راه مثلا يكون قد يكون خويا او اختي او عمي او عمتي، قد يتعدى عليهم كما قلتو 80 ديال الخلق او 90 ديال الخلق، غادا هزه شعارات او ديال الرجاء او ديال الوداد، ومنوضين الفتنة بعضياتهم ومضاربين. وكما قلتي شحال من ضحية طاح عليه بحال ما هكايا، تخسر في وجهه، تخسر في حالته، اش من حياة بقات ليه. وبالنسبة لي كره القدم من دخلت لها السياسة ما بقاش كره القدم. بالنسبة لي انايا كمشجع فريق كما يكون النوع، انا ما بقاش نقول لك انا ودادي ولا رجاوي، انا ولاد دربنا يعرفوني انا حب الفريق، ولكن هاد الناس بزاف بحال هذيك النار الراجا ضد حسيمه 75 ديال البشر طاحت، يقدم منهم يكون خوك ولا الوداد مع الجيش، شحال من واحد مات في الرباط. يعني ما بقاتش بالنسبة لي انا ما نمشيش لل terrain، الا كانت بحال ما كنمشيش لل terrain حتى نقد انايا نمشي نخلص انايا، بحال نخلص الموت ديالي، تنخلص ال ticket باش نقول اكو قتلوني. انت دابا ضد الشغب بطبيعة الحال، بحال انا تنقول لهم اجيو ضاربوا. في نظرك شنو اسباب الشغب؟ اسباب الشغب الكلام النابي. اسباب شنو نقول لك؟ اسباب الشغب، اسباب الشغب الشعارات والالترات من الاخر. والدينا تزادوا كانوا عادي رجاوي حدا ودادي، عندهم عادي، ما كاينش شي سبب اللي تيدفعهم انهم يتضاربوا. هذا الشيء ديال الالترات راه بزاف، شي تيعاير في شي وشي الاخرين، حتى الحقد تيتربى الحقد، ومن الحقد تيولي كراهية، كراهية تتولي مضاربة، مضاربة تتولي ارواح، خسائر مادية. نتوما تتشوفوا دابا كيما شفتوا داك السيد، وهذا الشيء اللي كاين. لما كتحمل المسؤولية ديال هادشي اللي كيوقع فيها؟ تنحمل المسؤولية، يعني الوعي ديال الانسان ما كاينش. بالنسبة لي انايا عاد ما نقولش انايا انسان، واش انايا غادي نقد نضارب نضرب خويا المسلم ونخسرو في وجهه؟ وكيف ما عرفتش كيفاش ينعسوا هاد الناس هادو تيمشيو ياكلوا نعمه الله والحمد لله، ما عرفتش.